وجاء في صحيح البخاري وفي غيره، وأصل الحديث في صحيح البخاري، حديث عظيم، ركزوا معه شديد يا جماعة. عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة إلى الحصباء. قال أنا صحابي الجليل أبو ذر الغفاري، وقال معاه الرسول عليه الصلاة والسلام، مرقوا بالليل إلى الحصباء، مرقوا خارج المدينة المنطقة، ومشوا منطقة حصباء فيها حصباء اللي هو حصى سوداء. قال فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي ذر الغفاري رضي الله عنه: إن المكثرين هم الأقلون يوم القيامة، إلا من قال به هكذا وهكذا وهكذا. قال له إن المكثرين، الناس اللي بيجمعوا قروش كثيرة، بيجمعوا قروش كثيرة، هم الأقلون يوم القيامة، إلا من قال به المال، إلا من قال به هكذا وهكذا وهكذا. يعني شنو؟ يعني أنفقوا. ثم نظر إلى الجبل فقال: يا أبا ذر، ما أحب أن لي مثل هذا، ما أحب أن لي مثل هذا ذهبا إلا أن أقول به هكذا وهكذا وهكذا. الرسول عليه الصلاة والسلام زاهد في الدنيا، قال لو جبل قدر ده ذهب أنا ما دايره، ولو عندي إلا كان داير أتصدق به وأنفق. ثم قال: يا أبا ذر، مكانك؟ قال له: في الظلمة دي، الظلمة انتظرني. قال له: مكانك يعني إلزم مكانك، خليك هنا. قال: ثم ذهب النبي صلى الله عليه وسلم حتى توارى جسده، مشى خشى في الظلمة هناك لما اختفى. قال أبو ذر رضي الله عنه: فسمعت صوتا، صوت أجنحة، صوت مخيف أو صوت أجنحة. قال: فخفت على النبي صلى الله عليه وسلم، قال خفت عليه. قال: فأردت أن ألحق به فتذكرت قوله: مكانك. قال: ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم، جاء راجع، فقلت: يا رسول الله، ما هذا الصوت؟ قال: لا أنا خفت عليك، في صوت كذا، ولما أنا خفت عليك، كان ما أنت قلت لي انتظر هنا والزم المكان ده، أنا كان جيت محل الصوت. قال: أو قد سمعته؟ قلت: بلى سمعته. قال: هذا جبريل. صوت سمعته ده الأجنحة دي، ده أجنحة جبريل عليه السلام. هذا جبريل أتاني فأخبرني أن من مات من أمتي، من الأمة دي، أن من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. يعني لاقى الله من غير شرك، ده بيدخل الجنة. قال: قلت: يا رسول الله، وإن زنى وإن سرق؟ يعني لو لاقى الله بالتوحيد وما عنده شرك بيدخل الجنة ولو زنى ولو سرق؟ وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قلت: يا رسول الله، وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قلت: يا رسول الله، وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق، في رواية: رغم أنف أبي ذر، يعني بيدخل الجنة. عشان كده يا جماعة الزول احرص كل الحرص، إذا علم التوحيد ده